الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخشون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مسلمون ألا إنهم مفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما ضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون وسيب من السماء في ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من السماء والحذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تسألوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولم تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا من ثمرة من رزقها قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا متشابهة ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الفاسقون كيف تقولون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول من يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. كيف تكفرون بالله كنتم أموات وأحياء ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة قال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لهم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة كلا منها وغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهم الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومنتهى إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى من تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا كذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا كالكافرين ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لمن وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا للخاشعين الذين يظنون أنهم لا ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينزلون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونهم بالسوء والعذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وغرقنا آل فرعون وأنتم ظالمون وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم وإن لكم من تبعكم تاب عليكم إنه هو التواب الرحيم إذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم وما أنزلنا عليكم من السلوى من طيبات ما رزقناهم ما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه قلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل ناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعصوا في الأرض مفسدين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا من بعد مثل الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة والباء من الباء ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابقين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أخرجوا وأنتم تشهدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فهي الحجارة وهو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفكر وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابقين من آمن بالله واليوم الآخر فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذا أخذنا ميثاقهم ورفعنا فوقهم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمة لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت قلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلنا من قال ما بين أيديهم وما خلفهم موعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يعلمكم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة وتتخذوا معه هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فقالوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا إن شاء الله مهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تسقي الأرض ولا تسقي الأرض مسلمة لا شيء فيها قالوا الآن جئت بالحق فزغوا وما كادوا يفعلون وإذ استسقوا وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها فالله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا ادعوا بعدها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وهو أشد قسوة فإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يخرج من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثون بما فتح الله ولكم يهاجركم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أمي ولا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون قالوا لن تمسنا النار إلا أيام معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده وأن تقولون على الله ما لا تعلم بلا من قسم سيئا وعدت به نتيجة فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين كفروا والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم تولوا إلا قليل منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم تخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم ولدوا عن يأتوا بالمصالحة وأتوا وهو محرم عليهم إخراجهم وقتلهم من بعد من كتاب وتكفرون من بعد ما إذا يفعل ذلك منكم إلا كثير في الحياة الدنيا بيوم القيامة يردون إلى أشد العذاب والله بغافل عما تعلمون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعد بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدنا بروح القدس أفكلما جاء رسول ما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يعملون ولما جاء رسول من عند الله مصدق لما معهم وكان من قبل يستفتون الذين كفروا لما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يقولوا ما أنزل الله إن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب ولهم عذاب مهين وإذا قيل لهم تعالوا ما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما أبرأ وهو الحق مصدقا لما معهم بالكلمة تقتلون أنبياء الله من قبله إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعد ما أنتم ظالمون وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وشركوا في قلوبهم العجل قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كان لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فلا تتمنوا قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس
فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا ما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولا تجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمن والفسنة وما هو بمنزله من العذاب يؤمن والله بصير بما يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله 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 أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات ما يكفر بها إلا الفاسقون أفكلما عاهدوا عهدا نبذ فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون لما جاءهم رسول من عند الله مصدقا لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب من كتاب الله ويستهزئون به كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولوا نحن فتنة فلا تكن فيتعلمون منهما ما يضرون به ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علمنا من اشتروا ما لهم في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون أنه آمن اتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا وإن نقول نسمع للكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا وإن نقول نزلنا واسمعوا للكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم جبل ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسى من آية ومن سورة أن نأتي بخير منها ومثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل من يتبدل الكفر بالإيمان ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فأسوأ يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا من أنفسكم من خير تجدوه إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخلوا الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تتلى عليهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا ما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب ذلك قال الذين لا يعلمون سبورهم والله يحكم بينهم بهم فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله يذكر فيه اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم يدخلون إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا لن يدخلوا الجنة إلا من كان هودا أو نصارى قل تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل ولله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقال اتخذ الله ولدا سبحانه له ما في السماوات والأرض قل له قانت بديع السماوات والأرض فإذا بدا أمرا فإنما يقول له كن فيكون. قال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا تعالينا آية كذلك قال الذين من قبل مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحج بشيرا ونذيرا ولا أرسلنا الناس بالبينات ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعنا بعد الذي جاءك من العلم ما لكم من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم بربه كلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا نتخذ من مقام إبراهيم مصلى وإنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن تخذ بيتا للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات ومن آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتهم كلهم ثم اتقوا إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت رب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعد قال نعبد إلهكم وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون ما كانوا يعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تلك أمة قد خلت لها ما كسبتم ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قالوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيحكمون فإنما عليك البلاغ والله مسلم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ فإنما عليك البلاغ والله سميع عليم فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعنا قل لن يضل فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعنا فإن هاجوك فقل أسلمت قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل تلك أعمالهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنهم في شقاق فسيكفيكهم الله سميع عليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن لا عابدون
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم نحن له مخلصون فإنا آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق وإن تولوا فإنما هم في بلاغ فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعنا وكل الذين أوتوا العلم وأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليكم البلاغ والله بصير بالعباد أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم من الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله والله بغافل عما تعملون تتوهم قد لها ما كسبوا ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون سيقول السفهاء من الناس ما الله من قبلتهم الذي كانوا وليا قل لله المشرق والمغرب قل لله المشرق والمغرب سيقول السفهاء من الناس ما والله من قبلتهم الذي كانوا وليا قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم كذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكونوا رسولا عليهم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا أن نعلم من يتبع الرسول ومن يعلم ألا أعتقد وإن كان قبيلا إلا الذين هدى الله ما كان الله ليضيع إيمانهم إن الله بالناس لرؤوف رحيم فأدنا وأتبلوا وأجوا في السماء فلنولي أنهم دون تداب ولي وجه شطر المسجد الحرام وإذ ما كنتم فولوا وجوهكم شطر لئلا يكون الناس عليهم حجة فأدنا وأتبلوا وأجوا في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجه شطر المسجد الحرام وإذ ما كنتم فولوا وجوهكم شطر وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم الله بغافل عما يعملون ولن يهدي الذين أوتوا الكتاب كل آية ما تبين قبلتهم وما أنت بتابع قبلتهم وما بعد من تابع قبلة بعد ولئن تبعتها وهم بعد الذي جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم كتابا يعرفون الذين آتيناهم يعرفون كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكل وجهة هو موليها فاستقيموا بالخيرات أينما تكونوا يأتكم بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك والله بغافل عما تعملون من حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون الناس عليكم حجة إذا ظلموا منهم ولا تخشوا واخشوا وليتم النعمة عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيهم رسلا منهم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت من عام فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس بالكتاب أولئك يلعنهم الله إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينزلون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك الذي تجري في البحر بما ينفع الناس بما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالله بعد موتها وبث فيهما من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبون القوم بالله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو الذين ظلموا يرجعون العذاب أن قوة الله جميعا من الله شديد العذاب استبوا الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ولهم العذاب وتقطعت بهم الأسباب قال الذين اتبعوا لو أن لهم فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان الشيطان أولو كان آباؤهم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينقض ما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم وهم لا يرجعون جاءهم صم فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا آثم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يعقلون في قلوبهم النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب عليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب فما أصبرهم لنا ذلك إن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي ضلال بعيد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتوا ما آتاهم في سبيل القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والصائلين في الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى ومن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم فمن اهتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا أحد أهلكم وإن ترك خير نصيحة للوالدين والأقربين واليتامى حقا على المتقين بدلوا بعد ما سمعوا إنما يسمعون الذين يبتلون إن الله سميع عليم ومن خاف من موصٍ جنحا له إثما فأصلح به فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون
أيام معدودة فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين مساكين ومن تتبع خير فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما علموا يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختارون أنفسكم وعفى عنكم فلعن بأسهم ما وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام على الليل ولا تباشرون وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تعتدوا كذلك يبين الله لكم آيات لعلكم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام تأكلوا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة दो ही महीना लेकिन सजदा सहब नहीं दिता गया कोई बात नहीं दो ही महीना सजदा सहब नहीं वो दो होगा चलो अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दालीन يسألونك عن الأهلة قل كذلك الناس لك وليس بهم أن تعبدوا من دون الله إنك لن تواضع إنك اتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلون ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوهم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوهم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك إذا أنفقوا فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم قاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات بشهر والشهر الحرام والشهر الحرام الشهر الحرام والشهر الحرام والحرمات بشهر من تصدق به فوق الله الشهر الحرام والشهر الحرام الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات بشهر من تصدق به فوق الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات القصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين وقاتلوا ولا تعلموا وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة واحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحسنتم فما استيسر من الهدي ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله من كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم من تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي ومن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا جاء من ذلك أشهر من ذلك من لم يكن أهل هذه المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج وأشهر معلومات من قال فيهن الحج والعرف فلا يفسق ولا يجعل في الأرض بعد قال من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تقرأوا فإذا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المسجد الحرام واذكروا ما هداكم من كنتم من قبل من الضالين ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسكا فاذكروا الله كذكركم آباءكم وأشد ذكرا من الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة ذكرا ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كتب الله سبيل النساء واذكروا الله في أيام معدودات ومن ضجر في يوم فلا إثم عليه ومن اتقى فلا إثم عليه لمن اتقى الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يقول في الحياة الدنيا ويشهد الله ولا من في القلب وهو على النظام وإذا تولى في سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد ومن الناس وإذا قيل لهم اتق الله فإذا بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا اتقوا في سبيل الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءكم بينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلال من الغمام والملائكة قضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور سل بني إسرائيل كما علينا من آيات بينما يبدل من الله بعد ما جاءت فإن الله شديد العقاب أن الذين كفروا يأتون ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة الله يرزق من يشاء والذي سأل عن الناس مرة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءهم البينات والعلم بينهم بعد الله الذين آمنوا واختلفوا فيه بإذن الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتي مثل الذين خلوا من قبل مثل الوعثاء والضراء والذين حتى يكون رسول الذين آمنوا وعملوا نسل الله يلا إن نسل الله قريب يسألون ماذا يقولون ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين والمسلمين وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم كتاب وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون الله سمع الله لمن حمده الله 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يسألون عن الشهر الحرام قتال فيه قتال فيه كبير صلوا عن سبيل الله به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل والعزاد من القاتل حتى يؤدوا ما دينهم من استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور والله عزيز حكيم والله عزيز حكيم والله غفور رحيم والله غفور رحيم يسألونك عن المحيط قل هذا يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمه أكبر من نفيها ويسألونك ما إذا فيكم كل الله فكذلك يجيبون لكم لا يعلم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى والإسلام لهم كيف تخالفون فإن الله يعلم ولو شاء الله لعنتهم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبتكم أولئك يدعون إلى الله والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل هو أذى
فاعتزلوا النساء في المهيد ولا تقربن حتى يطهرن فإذا طهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم فادخلوا يحرثكم واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ولو يؤاخذكم الله باللغو في إيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين لا يؤمنون فإن فعلوا فإن الله غفور رحيم لا يؤاخذكم الله باللغو في إيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤمنون من النساء إن تربصوا فاشلوا فإن فعلوا فإن الله غفور رحيم ما زالوا مطلعون فإن الله سميع عليم وللمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن كل يردين في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة فإنه ذكر الله. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة فلا جناح عليهما فيما افترضت تلك حدود الله بينهما ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلق فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوج غيره من طلاق فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن زنا إليهما وحدود تلك حدود الله بينهما لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا تعلمون يفعل ذلك وكسر من أسى ولا تتبعوا آيات الله منكم ورسوله نعمة عليكم مع ذلك من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن يبدين أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلك مصدر ما آتاه الله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة والمولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلفن نفسا إلا وسعها لا تضار والدة ولد ولا مولود ولد والوارث مثل ذلك فإن أراد بإحسان أن تقبل منه ومتشابه فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادا فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يدعون
ويذرن أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وأشهر فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسكم معروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأوتوا من يعزم عليكم الله أنهم ستدعون وجوههم أغلى إلا تعرفون إلا أن تقولوا المعروف ولا تعزموا النساء حتى يبلغن الآباء أجلهم واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاعلموا واعلموا أن الله غفور رحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن ما فرضن ومتعوهن على المسيء قدره وعلى المقتدر قدره متاع بالمعروف حقا على المتقين وإن طلقتموهن من قبل ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فلنمتعوهن على المسيء وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن قد فرضتم لهن فليتفرسوا ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا خلفا بينكم والله ما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى قوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون وصية لأزواج متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله وصي عليم بالمتقين وتأمرون بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موت ثم أحياهم إن الله يرزق فتنة الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله الذين يعلمون وقاتلوا في سبيل الله الذين يعلمون والله سميع عليم أنزل الذي يطلق الحجر فإذا يبلغ ذلك والله يقدر ويبصر وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قال لنبي لهم بأس لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم ألا تقاتلوا قالوا ما لنا ألا نقاتل في سبيل الله قد أخرجنا من ديارنا ولا يدرون ما كتب عليكم تولوا إلا قليلا والله لي من الظالمين قال لهم النبي إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا وما يكون له الملك علينا ونحن حق الملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفى عليكم وزاده بسطا في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم الطاغوت في سفينة من ربكم وبقية مما ترى موسى وهارون تعملون الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما فتن طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنار ومن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف بالقدم بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والصابرين ولما بعثوا بجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين
فزموهم بإذن الله وقاتل داود جالوت وآتى الله الملك والله مما شاء ولولا دخل الله الناس بعضهم بعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق والله ينزل للعالمين تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وعلينا عيسى بن مريم بالبينات وأيدنا بروح القدس ولو شاء الله لتبين من بعد ما جاءتهم بينات ولكن كلمهم منهم من آمن منهم قبل لو شاء الله ما اقتدروا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما أنزل الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما يشاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي من يقبل التعبد ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله ولي الله لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يقبل بالطاغوت فيؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله ولي الحميد الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجون من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله سمع الله لمن حمده الله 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي كيف يحيي إذ قال إبراهيم ربي الذي كيف يحيي الموتى ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب الذي كفر والله لا يهدي الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعث قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعد يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم تسنى وانظر إلى أنوارك ولنجعل آية للناس وانظر إلى الإنسان كيف نجزيها ثم نقصه الأعمى فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال ولم تكن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فاصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتين النساء واعلم أن الله واعلم أن الله غفور رحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف من يشاء الله واسع عليهم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ولا يظلمون ينفقون ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف وما مغفرة من صدقة يتبعها عذاب الله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر مثله كمثل صفوان عليه فمثله كمثل صفوان عليه فآتوا أخواته فإن لم يصدوا وآتوا مفترض الله بما تعملون فمثله كمثل صفوان صلى لا يخدم على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله تثبت من أنفسهم ومثل الذين يربط نسابا وابن فتنه صلى لا يخدم على شيء مما كسب الله بما تعملون بصيرا يود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل سبع وأصابه كبر وله ذرية ضعفاء فأصابها عيسى في النار فاعترفت فيه كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تهتدون كذلك يبين الله آياته للناس لعلكم تكفرون
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم مما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذين إلا أن تؤمنوا به واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم ما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فإنما هي وإن تبدوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويغفر عنكم سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلينفقوا وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى عليكم وأنتم لا تظلمون إلا الفقراء الذين أرسلوا في سبيل الله يستضعفون في الأرض يحسبهم الجاهل تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلههم وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله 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 الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي تخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. من جاءه موعظة من ربه فانتهى فلما سلمه أمره إلى الله ونعلم فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي والله لا يحب كل كفار نسيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإن لم تفعلوا فأذن بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كنتم على سبيل وإن كان فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو سبب فلكم إلى مجلس سواء تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب قاتل أن يخدم ما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع عليه فليملل عليه وليه بالعدل واستشهدوا شهيدا عليكم من رجال فإن لم يكن رجلا واستشهدوا عليهم فليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع عليه إلا هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدا فإن لم يكن رجلا فرجل من امرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما ولا يأبى الشهداء إذا ما جاءوا ولا تكتموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجل ذلكم أقسطوا عند الله وقعوا الشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاجة تجدون بينكم فليس عليهم جناح أن لا تكتموا واشهدوا إذا تبايعتم ولا إذا لقيتم ولا شيء وإن تفعلوا فإنه فسوق به واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سبيل من طيباتكم فليعلمكم فإن آمن بعضكم بعضا فليؤد الذي تؤمن وأمانته وليتق الله ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعز من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليه الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل القرآن إن الذين كفروا بآياتنا لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام من الله لا والله عزيز ذو انتقام من الذين لا والذي ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليه الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان من قبل بآياتنا لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الذين والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فبلغن في قلوبهم زين فاتقوا ما تشاء منه ابتغاء الكتاب وابتغاء تأويل ما يعلم لا تأويل والراسخون في العلم والعمل بكل منهم كما يذكر لا يلقى والذي أنزل الكتاب منه آيات إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء وليس في الأرحام كيف شاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويل ما يعلم تأويله إن الله والراسخون في العلم يقولون آمنا بكل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين قبلوا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من شيء من الله من شيء وإن الذين قبلوا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من شيء وأولئك هم وقود النار كذاب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين قبلوا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم بسمها قد كان لكم آية فيه فئتين اقتتلا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى قافلة يرونهم مثلهم إلى العين والله يؤيد من نصره من شاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار قد زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بشر من ذلك الذين اتقوا عنده جنات تجري من تحتهم خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام واختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم من يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعنا قل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمت فإن أسلموا فقد اهتدوا فإن تولوا من تولى فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعنا قل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمت فإن أسلموا فقد اهتدوا فإن تولوا فإنما هم في بلاغ فسيحميهم الله السميع العليم فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعنا قل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمت فإن أسلمت فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اهدنا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذي الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. إن رحمة الله قريب من المسلمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.